الرازي كان يعتبر مرجعا أساسيا يدرس في جامعتي فيينا وفرانكفورت إلى نهاية القرن السادس عشر. طبعا لأن الكيمياء لها علاقة بالعقاقير والعقاقير لها علاقة بالطب، فكان ابن سينا دور رائد في علم الكيمياء الدقيق، فاهتم بالمعادن اهتمام صاحبه جابر بن حيان بالمعادن، وسلك في تكوين المعادن مسلك خاص به، وقام بصناعة العقاقير والأدوية من استفادته من علم الكيمياء، وإليه تنسب كثير من الاكتشافات في هذا. أشار في هذا الصدد إلى عدد كبير من العمليات الكيماوية، هو الذي أشار إلى التقطير والترشيح والتصعيد والتشميع، وكانت على فكرة له أجهزته ومعمل خاص بعلماء الكيمياء خاص لابن سينا، مثل ما كان أيضا للرازي وغيره. أما آراء ابن سينا في التربية، كثير من الناس يجهلون أن ابن سينا كان عالم من علماء التربية، وله آراء تربوية وردت في العديد من كتب التي كتبها بالعربية وكتبها بالفارسية، لكن معظم آراء التربوية تجدونها في كتابه، في رسالة يسميها كتاب السياسة. هو لا يقصد سياسة يعني السياسة التي نفهمها، وإنما سياسة تربية الأطفال. وأبرز ما كتب في هذا الكتاب يبين مذهب التربوي، أن التربية عنده لا تقتصر على مرحلة واحدة وهي مرحلة دخول الطفل إلى المدرسة، بل شملت حديث تربية الطفل منذ لحظة ولادته حتى زواجه وحتى انخراطه في الحياة الاجتماعية. ما كان يركز فقط على جانب واحد حتى من التربية، وإنما كان يركز ليس فقط على بعض شخصية الإنسان، وإنما كان يهتم بوحدة الشخصية الإنسانية وتكاملها العقلي والجسدي والانفعالي. هذه النظريات التربوية عند ابن سينا تأثرت طبعا بفهمه للدين، دين الإسلام، بالقرآن الكريم، بالسنة النبوية، لكنه أيضا تأثر بفهمه للفلسفة اليونانية. وحرص ابن سينا على تدعيم آراءه بمبررات طبية وبمبررات نفسية وبمبررات فلسفية، جمع الفلسفة والتربية وفهم الدين وجمعها مع فهم النفس حتى يطرح أطروحاته التربوية. طبعا مرحلة ما قبل المدرسة ابن سينا أشار إلى أنها مرحلة ذهنية، هناك تبنى شخصية الطفل المستقبلية، هناك في هذه المرحلة هي مرحلة القابلية لاكتساب العادات والطباع السيئة منها والصالحة. وأنا أكرر هذا كثيرا في محاضراتي، في ال7 سنين الأولى من بناء الإنسان، من حياة الإنسان، 7 سنين الأولى بالطفولة، هناك تبنى العقيدة وتبنى الشخصية. ابن سينا أشار إلى هذا منذ زمانه. أما في قضايا أساليب وطرق التعليم، فقد راعى ابن سينا الفروق الفردية بين التلاميذ، وحض على التعلم الجماعي. هذه النظريات الحديثة اللي الآن يطرحونها الغرب أنها نظرياتهم، هذه نظريات ابن سينا. ودعا إلى توجيه التلاميذ أن ما يكونوا في مدرسة واحدة في صف واحد يأخذوا منهج واحد، وإنما يوجه التلاميذ حسب ميولهم ومواهبهم. يا ريت المدارس اليوم تبنى على نظريات ابن سينا. وركز ابن سينا في قضيات النظريات التربوية على مبدأ الثواب والعقاب المعنوي وليس المادي. رأى أنه ينبغي مراعاة طبيعة المتعلم والعلم الذي أقدم عليه، ويجب أن نتدرج، أولا نعرض عنه، ثم نتحاشاه، ثم نستعمل الترهيب، ثم نستعمل التوبيخ، وبعدها نلجأ إلى العقوبة. فعنده يعني إرشاد وتوجيه للسلوك وتعديل لهذا السلوك برفق. وكان يرى دائما أن الدافع من وراء العقاب يجب ألا يكون بأي حال من الأحوال هو الانتقام والكراهية، بل الهدف من العقوبة هو حسن التربية والإخلاص تجاه هؤلاء التلاميذ. وتحدث كذلك عن صفات المعلم. أما إنتاج ابن تيمية فحدث ولا حرج. كان ابن سينا من أعجب العبقريين وأبلغ الكتاب، فعلى الرغم من تبعات المناصب التي تولاها والأسفار إلى البلاد المختلفة والحروب التي عاشها والفتن الأهلية التي يعني
أقلقته. مع ذلك كتب كتب كثيرة جدا، كل واحد منها كان يكفي لتأسيس مجده ووضعه في مصاف كبار حكماء الشرق. دون أكثر من 100 كتاب، اسمعوا، أكثر من 100 كتاب. طبعا مستوياتها في الإتقان متباينة، لكن كلها تشهد بفضله وإلمامه بسائر علوم عصره وانكبابه على العمل حتى في أحرج الأوقات. ويعني طبعا معظم مؤلفاتها ما زالت محفوظة اليوم، وكثير من كتبه كالقانون والشفاء ترجمت إلى اللاتينية وطبعت في كل اللغات تقريبا. ويعني كتاب الشفاء هذا يعتبر موسوعة في العلم، بل دائرة معارف في 18 مجلد، ما زالت محفوظة اليوم في جامعة أكسفورد، نسخة كاملة أصلية من هذا الكتاب. طبعا الحديث عن فلسفة ابن سينا يعني يطول الحديث، لكن دعونا ننتقل إلى آخر حياة ابن سينا، عن وفاة ابن سينا رحمه الله تعالى. ما فتر الشيخ في يوم من الأيام، ما فترت همته، وإنما كان دائما يعطي عطاء بلا توقف. ثم أصاب جسد المرض واعتل، قيل أنه كان يمرض أسبوعا ويشفى أسبوعا، وأكثر من تناول الأدوية، لكن مرضه اشتد وعلم أنه لا فائدة من العلاج، وحاول الأطباء، قال له أنا اللي أعلمكم الطب، هذا مرضي ليس له علاج. فأهمل نفسه وقال إن المدبر الذي عجز عن تدبير بدني لا تنفع معه المعالجة، أنا الذي أعالج الناس، أنا الذي أدبر، عجزت. فاستسلم للأمراض ولم يتداوى حتى مات. سبحان الله، أعظم الأطباء عجز عن علاج نفسه. في النهاية الأمر لله عز وجل، وتوفي رحمه الله تعالى سنة 428 للهجرة. طبعا الحديث عن فلسفة ابن سينا تحتاج إلى جلسات أخرى، لكن نكتفي بهذا القدر عن ابن سينا، ونتحدث في لقاء قادم عن شخصية عظيمة أخرى من المبدعين. استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورحلتم يا أيها العظماء، يا أنهرا فاضت هدى وسماء، مرت سنون بل قرون سادتي، والسيرة استعصت على الإفناء. يا مبدعون وأنتم الأنوار في داج الليالي،